الله وبركاته. من التياري حصبا من التياري حصبا يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روضة بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم من التياري حصبا من وجهه شمس الضحى من وجهه شمس الضحى من قده بدر الدجى من قده بدر الدجى من ذاته نور الهدى من ذاته نور الهدى من كفعوا بعض العمم من التياري حصبا يوما إلى عرض الحرم بلغ سلامي روضة قرآنه برهاننا قرآنه برهاننا نسق اليد يعلم مدد نسق اليد يعلم مدد إذ جاءنا أحكامه إذ جاءنا أحكامه كل الصحف قار العدم من التياري حصبا يوما إلى عرض الحرم بلغ سلامي روضة يا رحمة للعالمين يا رحمة للعالمين أنت شفيع المذنبين أنت شفيع المذنبين أكرم لنا يوما عظيم أكرم لنا يوما عظيم فعولا وجود المعترم من التياري حصبا يوما إلى عرض الحرم بلغ سلامي روضة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.